والله العظيم حرام، حرام يلي عم بيصير. لك هي سوريا، سوريا. لك بس بدي افهم وين كان مخبى عنا كل هالشي. معقول يضل وضع البلد هيك متدهور لحتى يصير عنا اولاد؟ والله لسه لا تندموا كلكم، كلكم سوا. والله تطلعوا وراكم وتقولوا يا ريت، يا ريت عرفنا قيمة هالبلد وحافظنا عليها. معقول شو عمل الزمن فينا؟ تتذكر آخر مرة اجيت لعنا فيها؟ يا الله، هذا صار حلم. هلا هلا إذا بدك تمشي بالنهار من حارة لحارة بحمص بدك تحسب 1000 حساب.